حلقه جديده من السؤدديات. اليوم باش نعطيكم كلكو استوس كيفاش نجم تعدي الحجر الصحي نتاعك سيف، او كيفاش انك انت معناها تعدي الحجر الصحي نتاعك en gardant une bonne santé, donc mentale, psychique, tout ça. Je vais partager avec vous mes astuces d'une façon très spontanée. J'espère que vous allez liker, partager, commenter. Surtout, n'oubliez pas de vous abonner, d'activer la cloche. J'attends vos commentaires. سمعنا برشا كلام على الحجر الصحي، كيفاش يلزمك تكون، كيفاش لازمك تنظم نهارك، كيفاش لازمك تقوم الصباح، كيفاش لازمك تعمل سبور، كيفاش لازمك تبروفيت باش تاكل هيلثي ودرا شنو ودرا شنو. حاب نبدا باول بوين اللي هو ديسكليمر. دونك حاب نعمل ديسكليمر نتاعي الاولاني انه مش خاطرك في حجر صحي انك انت تا با دروا دو بيتي لي بلان. بيتي لي بلان معناه انك تدخل في حيط. ان فيت سي سامبل على الاخر، حياتنا تبدلت 360 درجه. ملي كنا نخرجوا كل نهار نعملوا قهوينا، نقابلوا صحابنا، عائلاتنا، اليوم نلقاو روحنا وحدنا كومبليتمون وحدنا في الدار. دونك هذا عادي يخليك انك انت في مرحله نتاع اب اند داون كل نهار في حاله وتحس روحك اكثر بيبولير وتحس روحك تتعدى بمرحله نتاع اوكي وجي الكونترول ولاباس ولا سيتواسيون اللي سو كونترول وسافا وجو مو بورت بيان. المرحله اخرى نتاع فديت وقلقت وما عادش نجم وفريمون الوضعيه ما عادش مساعدتني ونحب نخرج ومهما كان يكون عادي على الاخر. جو فو راسور سي لا نور. بالنسبه زاد للعباد اللي نهار طول هي تحكي نتاع قبل الحجر باش نكون نوزن ما نعرفش انا 70 كيلو، بعد الحجر باش نولي نوزن 100 وشويه. جوست جو فو دير مي اريتي، معناها فريمون اريتي. ولات عباره اون بسيكوز، معناها الناس الكل يحكيو كان على البوا ولا بريز دو بوا في الحجر. معناها ماكش اوبليجي ساعه دو 1 دو برون دو بوا، دو 2 لي ريمارك هذوما اغلبيتهم تتوجه للنساء. جو تروف كو سي فريمون معناها اناكسبتابل، واللي هذا ما عنده حتى مبرر. مش على خاطرنا معناتها احنا نساء ديما لنا نرجعوا لا سوسيتي اللي هي تحط المراه في لو ريغار نتاع مطلوب منها ديما برشا حاجات، وديما المراه لازمها تكون بارفيت حتى في وقت الحجر ما عندهاش الحق البرون دو بوا. ونذكروها ديما ولو بصفه معناها نتاع هزليه نتاع هوموريستيك. جو تروف كو سي اناكسبتابل دو demander aux femmes حتى معناتها في السيتواسيون نتاع الحجر لا اتونسيون ما عندكش الحق تسمن لا درا شنو لا درا شنو. تو سامبلومون عيش حجرك كيما تحب انت وخلي حجرك يشبه لك. ماهوش ساهل انك انت تكون في الحجر خاصه كي تبدا واحد. بيرسونيلمون انا هدف نتاعي اني انا ما يتعدى نهار في الحجر الا ما نتعلم حاجه. مانيش بيرفكت مي تو سامبلومون قاعده نحاول اني كل نهار في حياتي نعمل حاجه مفيده، يا اما نقرا كتاب، يا اما نتفرج في دوكيومونتير، يا اما نتفرج في سيري، نخدم شويه. معناها كل نهار كل قدر وقدره هاكا. كل نهار نحاول اني انا نعمل اون اكتيفيتي او موان نقول معناها اني انا نتعلم معلومه في النهار على الاقل. ماهيش حاجه معناها صعيبه ياسر، ومادام عندي انترنت الحمد لله، ومادام نجم معناها اني انا جو مو كونيكت دونك جون بروفيت. بي نعرف اللي سي با سامبل، ونعرف اللي الوضعيه اللي احنا قاعدين نعيشوا فيها اليوم وضعيه استثنائيه وذاك ريق الكل. مي سا ما بيرمي مثلا مو بوزي ان بو. رجعت نكتب شويه اللي هي حاجه معناها ضيعتها ديرنييرمون. رجعت نغزر شويه لحياتي مي من بعيد، عندي ان بو دو ريكول. جو مي دي شنو عملت شنو ما عملتش السنه. بون مازال ما وفيش العام، ولكن مش حكايه عام ومش حكايه توقيت. راهو تنجم تراجع روحك في كل لحظه من حياتك، و جو فوز انسيت ا الفيغ. خاطر ان فيت فما برشا حاجات اللي احنا نعيشوهم كخضم اليومي نتاعنا 24 واحنا نتحركوا، احنا معناها نخدموا نمشيو نقراو وكل. تا با الطون تبوزي وتا با الطون تدير مثلا انا علاش نجحت في هذه وفشلت في هذيك. باهي عندي لكم كلكو استوس انه الحجر الصحي نتاعكم يتعدى تحفونوا به. وعلى العلم ابارامون احنا مازلنا مطولين، دونك بونجور معناها لا ديبرسيون. حاسيلو نحاولوا نقعدوا بوزيتيف ديما. دونك بالنسبه لي استوس، je vous recommande le site de Arte. فما راهو traduction حتى معناها اللي يتقلقوا مثلا من انه يكون en français واللي يحبوا l'anglais ولا يحبوا بالعربي فما لي traduction. بي je vous recommande توا عندي دو دوكيومونتير en fait اللي تفرجت فيهم اللي هما فريمون que je trouve magnifique على الاخر. الاولاني هو en fait un documentaire يحكي على علاقة الانسان بالاسلام وعلى مكان المراه في الاسلام. دونك دوكيومونتير هذايا ان فيت اسمه الاسلام وفيمينا. باش تلقاو فيه برشا فتيات مسلمات دونك من العالم الكل، من تونس فما ألفة يوسف، من باش تلقاو برشا ان فيت دي فام باش يعطيو لوغ بروبر ليكتور نظرتهم للنص القراني، باش يحكيو على مكانة المراه في الاسلام، باش يصحوا شويه معلومات من النظره السائده معناها، وباش يعطيوكم معلومات اخرى. انا سانسيرمون تفرجت في دوكيومونتير
دوكيومنتير حاولت نكون معناها نحط روحي في بلاصه المتلقي المتقبل اللي هو معناها ينجم يكون عربي كما ينجم يكون اوروبي كما ينجم يكون اسيوي معناها، ولكن حاولت اني انا نعمل لك ديستانسياسيون بيني وبين روحي بالنسبه للدوكيومنتير ونتفرج على اساس انا اول مره معناها نكتشف الدين الاسلامي. Et ben j'ai trouvé ce documentaire, il m'a apporté beaucoup d'informations. زيد صلح لي حاجات، لقيت حاجات لقيت فيهم روحي معناها que ce soit أسئلة أو معناتها أو آراء أو في النقاشات. واللي عجبني في الدوكيومنتير ce que j'ai trouvé معناها très instructif هو إنه كل مرة معناها يجينا معناها طفلة اللي هي يا إما une activiste مرأة، والمرأة هذه تقرا لنا آيات من القرآن، ومن بعد الآيات هذوكم تعطينا علاش هي اختارت الآيات هذوكم. Donc je trouve que l'approche elle est très instructive، المعلومات ils sont très instructifs et surtout معناها le sujet je le trouve perfecto. باهي دونك الدوكيومنتير الثاني اللي هو عنده علاقه زاده بلي سيري كو جو في فو ريكوموندي، دونك دوكيومنتير على حياه مارغريت اتوود. مارغريت اتوود هي الكاتبه اللي عملت الروايه اللي هي ولات من بعد سيري، واللي برشا تفرجوا في السيري وما يعرفوش اللي على باز هي روايه اللي هي عملت ذا هاند ميدز تيل. ذا هاند ميدز تيل اللي هي معناتها من اروع لي سيري اللي شفتهم في حياتي، وفما 3 سيزون صحيح ساينس فيكشن معناها شويه. لي زاكس برينسيبو اللي هي معناتها دونك دور المراه في المجتمع، برشا دي سيري حلوين على الاخر. بون البيرفكت نتاعي هي بريكنج باد اللي هي النمبر 1 واللي هي نتاع استاذ نتاع كيمياء باش يتعلم كيفاش يعمل الميثامفيتامين اللي هي دراغز. دونك سيري حلوه على الاخر ou les acteurs je les adore, donc bon je peux vous la conseiller. Mais après فما زاد The Sinner اللي هي just perfect. Le scénariste de cette série il est juste magnifique. En fait The Sinner نجموا نتفرجوا في كل سيزون وحده على فكره، راهو ماهمش كلهم مربوطين ببعضهم. دونك سيزون الاولى حاجه، ثانيه حاجه، وثالثه حاجه، وكلها قصه. ولكن نقطه تلاقي لي 3 سيزون هو المفتش اللي هو كل مره نلقاه في كل سيزون وكل مره نكتشفوا منه a dark side. باهي هذوما بالنسبه لي سيري. دونك جيسبر كو فوز الي ايمي. بون فما زاده حاجات دي كلاسيك معناها بلاك ميرور، فما زاده فايكنجز، جيم اوف ثرونز. فايكنجز جو لا كونساي على الاخر. انا بالنسبه لي انا اتس ماستر بيس معناها surtout Ragnarok, Ivar the Boneless وكل. بون جو لي ادور. فما جيم اوف ثرونز زاده للي عندهم فاس طويله انا كملتها اي جو لادور. فما زاده برشا دي سيري اللي هما ماهمش او غود تو الموند نعرف. Mais مثلا work in progress اللي que je trouve c'est une série en fait le format il est توا داخلين في des formats وين الكاميرا elle est plus subjective وين نحاولوا نعيشوا معناها القصه من مكان الشخصيه الاساسيه. دونك ما عادش التصوير من برا ولكن التصوير من داخل الشخصيه معناها الشخصيه نشوفوا احنا بعينيها شنو قاعد يصير en fait. Et moi je trouve la technique de la caméra subjective elle est très critique difficile à mallier mais حاجه حلوه على الاخر. سي اون تكنيك اللي تخلينا ننغمسوا شويه في الشخصيه ونعيشوا معاها الاحداث معناها. نفس الجوغ هذا زاد فما 3 سيري كو جو فو ريكوموند على الاخر. مسز فلاتشر، باك تو لايف وفلي باك اللي هما زاده يحكيو من منظور المراه معناها البروتاغونيست الشخصيه الاساسيه نتاع السيري هي امراه ولكن نحن نعيشوا الاحداث من عينيها معناها من فما كاميرا سوبجيكتيف تطلع معناها نشوفوا نعيشوا نحن معاها ليميرسيون ومن بعد نرجعوا معناها نشوفوا الاحداث من برا. بالنسبه للافلام جو با اون بارلي كل واحد واجواءه. فما افلام مصريه جدد مش خايبين على حتى طرف. فما نادي الرجال السري والله يضحكني على الاخر معناها. فما اوسي كلكو فيلم زاد ذا بيرج. فما السيري وفما على فوا الافلام كو جو تروف ماستر بيس زاده للي يحبوا توسكي هارد. ننصحكم بلي بودكاست. فما اون ابلي اسمها سيبل donc ça s'écrit SYBEL. فيها des podcasts vraiment que je trouve magnifiques. فما le journal d'une confinée تاع بينيلوب. شو هما لي بودكاست؟ لي بودكاست ساعة هما دونك محمل صوتي معناه كي الراديو ولكنهم حلقات مسلسلات تستمع إليهم ما تفرج فيهم. بالنسبه للكتب باهي انا جي بروفيتي الحجر الصحي هذا حاولت نكمل شويه من الستوك نتاع 2019
ونبدا ستوك نتاع 2020. باهي اول كتاب كملته اللي هو لا جورناليست اللي هو نتاع كريستينا كوفاك. سي ان دي ميور ليفر اللي قريته في حياتي. يحكي على اون جورناليست باش تبع حكايه اختفاء مراه، ومن حكايه الاختفاء هذيك باش نبداو سي ان تhriller بسيكولوجيك باش نبداو نفهموا شويه هذا الكل يصير في الريداكسيون نتاع اون شين تلفزيون امريكان وهي تخدم بروديوسر في الشين هذيك. سي ان ليفر كو جو ريكوموند على الاخر وتحفون برشا و جو لادور. كيما قلت لكم دخلت في ستوك نتاع 2020. دونك اول كتاب دخلت به في ستوك نتاع 2020 اللي هو لا ريفولوشن دو بليزير. كتاب هذايا نتاع شيرين الفقي. دونك شيرين الفقي سي une journaliste زاده كيف elle a travaillé donc aussi en Amérique où c'est un livre très intéressant يحكي على la sexualité dans le monde arabe. كيفاش كانت لا سيكسواليتي قبل دون لو موند عرب وكيفاش ولات توا. سبيسيالمون ليتود نتاعها تعملت في مصر ولكن باش تحكي زاده فيه دو موا بعد ما كملنا نقرا على تونس على المغرب على العالم العربي عامة. Merci beaucoup d'avoir regardé la vidéo. Inch'Allah في épisode جديد donc de ce dédié. Commentez, likez, partagez, abonnez-vous, activez la cloche. Et donc هذا الكل ونحب les commentaires نتاعكم و les suggestions كان عندكم des séries كان عندكم حاجات préférées. Donc je suis à votre écoute. Sinon, vous pouvez aussi voir mes stories sur Instagram. Et je vous adore. Je vous donne plein de good vibes. Keep going, drink coffee, do what you have to do, live your life, try to keep safe. Surtout ما تخرجوش وردوا بالكم على رواحكم في حلقة جديدة إن شاء الله.